مريم عيطي. ايه. ورانا نصوروا. Toujours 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 toujours. يا الله يا كريم. Coucou, bonsoir عليكم les filles, واش راكم؟ J'espère vous allez bien, moi ça va الحمد لله. Alors les filles, live تاع اليوم راح يكون غ solde. مش غير الشاليت برك. Et voilà, حنا نعطو لهم ال solde تاع الحانوت. البنات بارطاجيو ال maximum، طاقيو صحاباتكم خواتاتكم وحباباتكم باه تشوفوا كامل واش راهو solde في البوتيك. ونهضر لكم على الطنبوله parce que بزاف يعني عيطوا لي حتى في التلفزيون. كنت دورتي كذا تقيسي الجلال، تشوفي الجلال. والله ما سمعتك. ما تبغيش تشوفوا الجلال. بس احنا live. البنات قلت لكم كاين بزاف يعيطوا لي حتى في التليفون سيليا كيفاه الطنبوله كيفاه نشاركوا. Alors live هذا beaucoup plus راح يكون live تاع ال solde وتاع الطنبوله. Porte-bonheur، سلام عليكم. السلام حبيبتي، هذه غيبه. دادا منس مساء الخير حبوبه، مساء النور دادا، واش راكي ça va؟ البنات بارطاجيو les lives، طاقيو لي صحاباتكم وخواتاتكم وحباباتكم. قلت لكم ال live هذا راح يكون فيه solde ونهدر لكم les détails تاع الطنبوله genre هكذا باه تبدا، يعني هي يبدات الله يبارك كم كاينين اللي راهم يتفاعلوا وكومونتي ولا رياجيو لي parce que راهم bloqué عندي تبلوكا. ما على باليش est-ce que عندكم ثاني ولا عندنا. ما ورا تليفونك؟ ولي charge. طلعونا ال live البنات، بارطاجيو طلعونا ال live. هيا باش نعطوا لكم واش راهو solde. واش راهو solde، يعني pas grand-chose. عندنا que les châles برك راني مصولديتهم، بقاو واحد 5 حبات ولا راح نصولديهم لكم parce que راهم يعيطوا لي عليهم بكثرة. و en plus راح نزيد نجي ندخل les modèles اخرين تاع les châles، سما لازم لي نقص شوية من الحانوت باش نقدر وين ندير السلعة. Sinon انا solde ما عنديش parce que الحمد لله السلعة راهي تباعت، اللهم زيد وبارك الحمد لله، اللهم لك الحمد. سما ما كانش حاجة اللي نقدروا نصولديوها، الحوايج كامل collection جديدة، ما كانش حاجة قديمة. على السلامة، هذه غيبه. شوف من دارك حبيبتي، وش راكي ça va؟ بارطاجينا ال live، شوف من دارك. الله لا يغيبك، كنت مريضه، ربي يشفيك ان شاء الله. حبيبه ماسه سلام عليكم. السلام امينه ويمشي، ميرسي حبيبتي. سلمى سلام عليكم. السلام اختي، تفضلي مرحبا بك. هيا طلعونا ال live البنات، طلعونا شوية ال live، راكم قليل. هيا طلعونا تفائلوا شوية باش نعطي لكم داك. و beaucoup plus راني قلت لكم درنا لكم على طومبوله parce que يضالوا يعيطوا لسيليا، ودوك على بالكم سيليا تخش تقرا، يسمى ماذا بكم على الطنبوله باش تكونوا على بالكم les détails تاعها وشني. هيا بارطاجيو لنا ال live البنات، راكم قليل البنات، بارطاجيو حتى نشوفوك باه يطلعوا الفوق c'est bon. هيا بارطاجيو لنا ال live البنات. هذا bon البنات بقى لي غير حبه فريدة bien sûr بالكنتيل، بالكنتيل والفتله وكل حال لكم تشوفوه حاجة ما شاء الله. يعيطوا له المنبت. السلام عليكم. السلام حبيبتي. هذا بقى حبه فريدة البنات، ولي كومونديو في ال blanc فيه بربي ان شاء الله واحد 15 jours يكون عندهم، واحد 15 jours يكون عندهم. قداه نعرس الكوموندات في ال blanc وجاو فيرساولي هذوك راح نجيب لهم على قبالهم، على بالهم انا ال blanc ما ندخلوش للحانوت parce que من كثرة اللمس يولي يتوسخ، يسمى تجي طول تديهم كشطي. الله يبارك يبارك في عمرك حبيبتي، يبارك في عمرك. هذا راهو بقى لي حبه فريدة فيه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه امين ان شاء الله حبيبتي. صلاة عليه وسلام. Oui قدمي لي هكذا نعتلهم. Voilà شوف فتله والكنتيل البنات، راهو في الحر هذا فتله وكنتيل. اهلين وسهلين حبيبتي. شوف هذا حبه ما متذقله وثقيل، ما ديري على ظهرك bien sûr. هذا اهلا حبيبتي نورهان باكلي بيك اختي. اهلا الهام دركتي نورهان. ايه الهام. OK شوفوا كي نتلاح هذا classe البنات. هذا bien sûr فوق قفطان، فوق peignoir، فوق غوب. ما ظنيش تلبسي عباية ولا حوايجك top. شيف سماح ميرسي تاتا ربي يعيشك. سماح واش راكي سماح؟ راني نضل نعيط لك ما هزيتيش، على بالي راكي تحطي في les plats ما شاء الله. راكي العريس وراكي ما كيش قاعده. البنات partagيو لنا live، maximum de partage. راهي كاينه طنبوله تاع الشتا فيها beaucoup de choses، يعني profitيو ال maximum. واللي ربحت معنا راهي جات دات cadeau ها، bien sûr، الحمد لله، وحطاتو في la page. تهبلوا يا عمري، حتى نتوما تسخفوا. حتى نتوما خوتي يهبلوا les fans تاوعنا ولا اللي راهم يcommentيو وراهم يشوفونا واللي جاونا، ما شاء الله عندنا جمهور ما شاء الله، surtout اللي يحبونا يعني. ربي يعاونك اختي. وين المحل؟ رحيل حبيبتي، امين ان شاء الله. البوتيك تاعي راهو بوتيك سيليا في سطيف دالاس، deuxième tranche، la livraison disponible à domicile، juste ال paiement نخدمو بال CCP، ما نخدموش اليد في اليد ولا عند الاستلام. روعة top، merci حبيبتي، يهبل، ميرسي عمري، ماماك وجه الخير، ميرسي دادا حبيبتي، ربي يعيشك. الله يبارك، كلامك عسل معسل، ربي يحفظك اختي، تعيشي انتصار. هذا ثاني بقى لي حبه فريده، هذا اللي درت لكم فيهم promotion البنات، هذا راهو 480 و les châles الاخرين 550. 480 مالوحي عليك. هذا هايل ثاني، هذا ترك ماشي دبي يعني. voilà، شوفوا وش باهي. l'anniversaire، les mamans. يعني classe البنات، شوف كي تلاح يزيد يتبدل. سلام سلام ام زيد، مرحبا بك اختي، اهلا وسهلا. البنات partagيو لنا live. البنات يسمى هذا راهو 5 و5 عليكم. حنان، ربي يحفظك اختي، تعيش. شوفي هذا الموديل، ها نزيد نعطيو لكم من الفوق راهو جاي en velours ومن تحت هاي الرشمه تاعو كيفاه جاي. هذا راهو 480، يعني قلت لكم. ولاية الجلفه، الله يبارك حبيبتي، خيار الناس، الله يبارك، يهبلوا تحفه. profitيو البنات، راهم soldes. max، surtout اللي عندها l'anniversaire تاع جوزها تاع، parce que اللي كثير انا كانوا يجوا فيهم يديو فيهم من les mamans ولا العجايزهم. ربي يعاونك، امين ان شاء الله حبيبتي، الله يبارك، يهبل. déjà في اللي ما يحبوش يعري واللي ما يحبوش فوق robe de soirée فوق. بلاش تلبس عبايه، surtout كي تعود la robe de soirée طويلة ولا. تقدر تلبسوها تلوحوا. كون جا عندي كون شريتهم حبيبتي ميمه، solde. 480 برك، يعني في متناول الجميع. ربي يبارك فيكم، امين ان شاء الله حبيبتي عائشة ميسم، ربي يخليك. partagيو لنا ال live البنات، partagيو. مساء الانوار دودو، مساء الخير، هذه غيبه، دارك حسك. حنا دوكا راح نديرو لكم un petit live غير في les châles وعلى الطنبوله، parce que دوكا راكم على بالكم la saison راهي خلصت، وبربي ان شاء الله انتظرونا في ال live الجاي ان شاء الله. ام محمد الحلويات حبيبتي، 480، 480، يهبلوا، porte-bonheur، merci حبيبتي. تاتا تباني عيانه، اي مريضه. شكون راني عيانه؟ والله عيانه. هذا راهو كان 2 مليون 500، في وهران يبيعوا فيه 3 مليون، حنا لهنا راني درتو لكم 18، راهو bon prix parce que تاع الكنسيل. تبقى لي حبه فريده، toujours راني soldيها. ديما ديما التقدم والاناقه، ربي يبارك لكم، امين ان شاء الله، ربي يحفظك. chez boutique سيليا، toujours نقولها لكم و toujours نزيد نعاودو لكم، toujours التقلاش عند بوتيك سيليا toujours. ما زيدي كملي لهم. البنات ما تجي ماما تجيب لكم l'écharpe deuxième، نقول لكم على الطنبوله راهي جد سهله، تقدروا كامل تشاركوا فيها، ما عليكم غير تpartagيو وتcommentيو في les publications، تréagيو في les stories، تpubliيو لنا هكذا les lives، تحطوهم في les groupes. والبنات شوفوا la page راهي sur signal كبير، لا ولا هاي ما رايحة تهبط، ما فهمتش علاه، ما فهمتش. قالوا لي normalement يsignalيو فيها وال partage، pardon، piratage ماشي ال partage. هي ما خيتي قلت لكم سما راهي لي تcommenter ب les emojis اما يطلعوليش مره، ما تindiquيليش بلي راهي تcommenter طول. سما ماذا بكم اللي تحاول تربح ولا تشارك في الطنبوله تكتب les phrases هكذا، كلمات يهبلوا ولا ما على باليش انا البخي. ولا نتوما تهبلوا ولا عجبناكم، اذا ما عجبناش تقولوا نتوما تعيفوا. bien sûr البنات commentيو هكذا des phrases parce que les emojis راه ما يطلعوناش. و bien sûr شروط المسابقه: تكوني super fan في la page، toujours تcommenter، toujours تpartager les lives، taguer لي صحاباتك خواتاتك وحباباتك. راني à jour في la page، نشوف لي راهي تcommenter، اللي ماشي تcommenter راني قاعدة لها. surtout الطنبوله تاع هاد المرة البنات. parce que راح تكون قلت لكم كاينه une robe تاع قطيفة وجلابه قطيفة و manteau. سما profitez au maximum و sabots، وكي يكونوا بزاف التفاعل. كلش من عند بوتيك سيليا. bien sûr، هذو les quatre choses مش رايحين يكونوا la même personne. bien sûr. رايحين يتقسموا عليكم، كل وحده واش تربح. سما quatre personnes، كل وحده. Profitez، même دوكا، même تخلص الطنبوله هذه، كاينين طنبولات. راني كل شهر، شهر ونص ندير لكم طنبوله. الطنبولات راني ما نحبسهمش في حانوتي، راني قلت لكم البنات يمشيو. هذا يهبل. الصيف، الشتاء، الخريف، الربيع، ان شاء الله كل ما يزيدنا ربي حنا نزيدوا لكم، ما نحبسوش عليهم بالطنبوله. توصل حتى 10 ما يهمنيش، normal، حتى ونجيب لكم كاشي نهار كرتونة ونعيط لكم كامل تجيب تدين. ان شاء الله. هذا راه la marque جازلين البنات، راه meilleure marque في التركة باش نتفاهموا، راهي la marque جازلين، même القطيفه تاعو ما شاء الله. وشن هي اللي راني نعت لك فيهم؟ هادو راهم بقاو لي فيهم ربع حبات، راهم solde البنات. هذا راه كان 1280، راه ولا 550. وشن هي؟ هذا ما بقاو لي فيه باش نتفاهموا، يسمى اللي ما لحقتش تلحق. ما شاء الله تبارك الرحمن، امين ان شاء الله حبيبتي. تهبلوا، عايشك حبيبتي، منورين، تعيشي حبيبتي. البنات شوفوا او طويل، شوفوا كيف ماسي يهبل البنات. هذا 550 راهو solde. يعني ما تلقاوه في حتى حانوت بهذا le prix يعني. ما شاء الله تبارك الله، عايشك حبيبتي، تبارك الله فيكم، ربي يعيشك اختي. البنات partagez les lives، طاقيو صحاباتكم وخواتاتكم وشاركوا في الطنبوله، peut-être تكوني رابحه، pourquoi pas. اختي عايشك، نقدر نجي ندير commande؟ حبيبتي هذا اللي في ال noir، في ال blanc تحبي تجي ديري la commande تاعو قبل لي 4 ان شاء الله. مساء الخيرات، موديل هايل، حوايجكم top. محمد دباش، ربي يحفظك اختي. سيليا راهم حاطين les clés في groupe، je m'en fous حبيبتي، والله غا je m'en fous. انا يخشوا لي من يخرجوا لي من niveau كيما هذاك ما ندنكش فيه طول، وميش ما نيماجينيش راح نهبط لل niveau هذاك répondi عليهم ولا oui، je m'en fous. على وحده برك، اول مرة نشوفكم، راني رايحة نهبل. مرحبا بك حبيبتي. هذه تكون من الحساد ولا من الغيارين ولا ماشي. كل واحد اللي في قلبه يهضروا على لسانه. طيبين toujours تلقاي قلبها نظيف. les commentaires اللي راني نشوف فيهم اكل، الله يبارك، راكم غير تكومونتيو بالحاجة الزينه، يسمى نتوما قلوبكم نظاف كما حنا. ماشي لا هذه البنات، انا دوكا عندي قداه 80 في la page، 80 K، soit la page هذه، la page تاع تيك توك كانت 300 et quelques، تاع الانستغرام قريب 50 K. سما كي يجيني واحد ولا زوج ولا 10 من الناس يهضروا، je m'en fous، راهم ما يبانوش بين الالاف يعني. وانا عباد كيما هذو بزاف ما يهمونيش. عباد كيما هذو ما كسرش راسي مرة معاهم طول، déjà ما نقرا لهمش، ما عنديش الوقت. لا عادو هما فاريين شغل، حنا عندنا الف حاجة نديروها، et ben je m'en fous. نكملوا les commentaires. انا نسكن في تونس، ما نجمش ندخل حبيبتي. هم حالين ما شاء الله، يهبلوا، عندكم حوايج قمه. عايشك حبيبتي، يهبلوا كامل. هذا بقداه حبيبتي؟ هذا ثاني 500 550. هذا ثاني 550. ما شاء الله، يهبلوا، عندكم حوايج في القمه. تعيشي حبيبتي. ميرسي حبيبتي على ال compliment. سيليا عسل وسكر، ميرسي حبيبتي. vive سوسو وليليا، سيليا اسمي ضغط فيه هاني مصباح. ام ناجيس، ميرسي، ربي يحفظك. ربي يحفظكم ان شاء الله كامل. موديليس خيل هايلين، خلينا bien sûr. هذيك هي، انا je m'en fous، surtout انا تاع الصح اللي ما على باليش بالناس، كلشي يهبل ما شاء الله. عايشك حبيبتي. بزاف كي تخرج وحده فيهم عفوا. ديدا، ربي يحفظك. بلي غياره برك ولا حسوده. meilleure boutique سيليا، ربي يعيشك. مساء الخير الحباب، كيف الحال؟ شوفوا البنات. ça va اختي، وانتي واش راكي؟ راني قلت لكم بقاو فيه ربع حبات بال bleu marine، هذوك خمسه، هادو هما اللي راهم كاينين، c'est tout. تسمى القفزة تقفز bien sûr. راهم prix choc 550 البنات، سما profitez au maximum، surtout العرايس، وهذو velours، سما دوكا داخل علينا الشتا. ايه، تسمى هذا الشتا. سما تسحقوه. parce que لا يحب لي بزاف يستع في الحانوت. عندي سلعه كما قلت لكم، راني جايبه ان شاء الله نشبعكم سلعه بربي ان شاء الله، من كل ولايه، من كل بلاد plutôt، راني راح نشبعكم سلعه. يسمى il vaut mieux نقص شوية في الحانوت. parce que انا نجيت. يا نجات واش راكي؟ ولا غير البارح، البارح ولا البارح حنا نهضروا على نجات. انا جات صاحبتي. ايه. توحشتك يا العروس، والله البارح وانا نهضر عليك، انا جات. ربي يهنيك ان شاء الله. ربي يهنيك حبيبتي، تستاهلي. نجم ناخذ من oui حبيبتي normal. عباية ماماك روعه، شحال متوفرة في المحل حبيبتي؟ خلاصت. من دبي خلاص، mais pratique، انا نحب هاد العباية تجيني خفيفة و simple. سيليا اللي خرجت لي رقم 1 حبيبتي، كي سينياليو la page يوليو هكذا ينديكيو لكم باش تخرجوا من live. هذا فاندي، شوفوا واش باهي. سلام ماما محمد. وعليكم السلام اختي، تفضلي، مرحبا بك. وبارطاجيو لنا live البنات، بارطاجيو لنا باش هكذا ال signal ما نقدروش نتعرضوا لل signal وما يهموناش. يعني انا ال signal يخرج لي من يخرج لي من حاجه، انا pour moi زايده، parce que les clients والناس تعرفني مده سنين، ماشي البارح ولا اليوم. تسمى الحمد لله عندنا شعبية كبيرة كبيرة كبيره، والحمد لله الناس الكل تحبنا والناس الكل تقصدنا والناس الكل تجينا والناس الكل نبيعوا لها، واللهم زيد وبارك. نتوما تهبلوا، surtout ماماك ربي يحفظها، امين ان شاء الله. جواد جواد حبيبتي ربي يحفظك. ماريا لين، انا اللي كنت نيوم في العفا عرفتك بالعباية شفتها غا عندكم، حشمت نجي ونكون غلطة ولا متبانيكيت. مرحبا بك حبيبتي، اهلا وسهلا. وانا هي مصباحنا في la fac. نجم ناخذ من عندكم سلمى لاشا؟ oui حبيبتي، تنجمي تدي من عندنا، la livraison كاينه، DHL ويوصل. طاطا درتي لهم القلب ولا الحوانت الكل يديروا في الطنبولات؟ ربي يعاونهم. شتو هانا درنا لهم القلب، اللي ما تربحش من عندنا تربح من حانوت واحد اخر. توحشتك انتو لي عرسي، ربي يحفظك نجات ويهنيك ان شاء الله. جيتي تهبلي، ولا غير البارح حنا، البارح ولا البارح حنا نهضروا عليك. والله يزورينا، حنا ما نعرفوش دارك الجديده، كون جينا اختي. حوايج روعه، متبعة جديدة من سطيف حبيبتي ام ندى، راكي retard. ومن سطيف ومتتبعه جديده، هي ما جاتش يا حبيبتي. قولي لطاطا توحشتك. توحشك الخير. مامات محمد، مامات محمد كنت عارفه كده. البنات شوفوا هذا فيرساس يهبل في ال rose. انا نموت على ال rose bébé، هذا la couleur تاعو باهيه ها هو. وان شاء الله كما قالت لنا وحده راهم يديروا في الطنبوله، ماذا بينا الناس تعاندنا في الخير ماشي في حاجة تاع شر، ماذا بينا اللي نديروها حنا ديرها الناس بالفرح والسرور. ان شاء الله نعاونوا البنات اللي راهم مساكن، كاينين اللي راهم عرايس ما قدروش يجهزوا ما قدروش، ماذا بينا نتعاندوا كامل في حوايج الخير ماشي في حوايج الشر. نهضرها ونعاودها، وان شاء الله اللي ما عنديش انا كاين في حانوت اخر يقصدوا حانوت اخر. ربي يبارك لك لاس ايميلي، ربي يخليك. ارواحي انتي وسيليا جيت لكم نعزلكم الدار ان شاء الله. طاطا ولا غاب ربي ان شاء الله. شكون نجيت؟ هي نجي لخوتي. هذا اللي في ال rose. تعيشي جيبي لنا بيجامات شتوية. oui ام داخلين، كاين ام داخلين حوايج. السلام عليكم، واش راكم يا الغاليات؟ ça va حبيبتي، وتي واش راكي؟ ça va ما شاء الله. combien les châles حبيبتي؟ راهم solde 550، كلش حطوا classe. امينه ربي يحفظك. ورينا روب شابين تاع عراس حبيبتي، اني من عيطتهم في ال live، دوك نعطلك لك à peu près واش بقى. سيدي بقاو حبات سيتو ما تقابليش. او في ال live اللي قبل هذا الحق. ال live اللي قبل هذا راهم كاينين. bon مخلاص les robes soirée presque كامل، بقات لي حبه في ال courte هذيك taille 44 je. محمد اللي نهار مرض تدعيلو طاطا طول. قلت لك محمد اللي نهار مريض. مريض وين؟ لا ما على بالي. مامات محمد ربي يشفيه اختي. يشفيه ان شاء الله. شفيتيش عليه نعرف. عايشك جيبي لنا manteau classique cachemire، راهو ما كانش وين نشريو. كاين حبيبتي شوفوا كي جبتوا على les manteaux، اللي تحب دير commande تاع les manteaux classe، ماشي مونطوات normal. لا ماشي classe كما يبيعوا فيهم تاع 5 ملايين 6 ملايين هادو. voilà تي وسواردك في الورقة واش تحوس la taille، les détails اللي تحوس عليهم، les mentions اللي تحوس عليهم، كيف حباتو. انا نروح للمصنع بالذات ونخيط لها واش تحب ونجيبو لها. بصح ماشي شهر هذا، شهر الجاي ان شاء الله اللي كتب ربي. هذاك هو يخش علينا الشتا ان شاء هذاك هو الله. يخش الشتا. تعجبني ماماك، ربي يبارك، تبان عندها شخصية قويه، كي نشوفها نحسها تمثلي الطاقه، ربي يحفظها. امين ان شاء الله. نور. نور لكم كامل الطاقات. نور مينات، ربي يحفظك ان شاء الله، ربي يحفظ جميع الامهات. ان شاء الله. مساكم عسل، اهلا بكم في قناتي وصفحتي بوتيك سيليا ديما حتى. البنات، عطر الورود الصيفية للاشهار والدعايات راهي عندها page في اليوتيوب، تقدروا تتفرجوا، تحط سما بزاف اشهار والدعايات، سما خشوا مدايره اللي وصلتني سامحيني سيدي، اللي وصلتني bon على les pyjamas وعلى راهي داخله بيجاما قوه، كاينه بلا capuche، كاينه sans capuche، كاينه pour les dames اللي تجي شوية طويلة ويجي تحتها الفيزو، كاينه تاع البنات اللي تجي courte بلا capuche. normalement راني قلت لكم، راني مقلشتكم، راني مدخلت لكم سلعه ما شاء الله، parce que السلعة دوكا راهي تخرج goutte à goutte. دوك اللي راهو يجيب في سلعه ولا عنده سلعه، نقول لك راهو ماشي كيفو، parce que راهو الشحن راهو كارثه، وفي الترك راهي الدنيا كارثه. يسمى القش دوكا راهو عزيزه البنات، سما استحفظوا بقشكم. وين المحل؟ راني يا حبيبتي، رانا نينا حبيبتي، البوتيك في ستيف دالاس deuxième tranche، وندير la livraison toutes les ولاية. قشك fort، ما كانش لي كيف، ربي يحفظك يا اختي. انا عرفتيني في تونس حقرتوني. ليه اختي نحقرك؟ قلت لك la livraison كاينه لتونس. لا لا، كاينه اختي. توصيل كاين لتونس، ومرحبا بك اختي، انا خاوه خاوه. العباية اللي مرا ماما حبيبتي، soirée oui، توحشت الصيف العالي. مرحبا بك اختي، عايشك تاتا، ربي عايشك. انا في اول اكتوبر نجي ندي commande تاع ال manteau. مرحبا بك اختي، اهلا وسهلا. هاني قلت لك اي واحد يحب même le prix يعطيني le prix اللي راه يحوس عليه نحبس له فيه. voilà، اعطيني ال bijou تاعك قداه تقدري. قداه تقدري عليه نجيبو لك. شنو هادو من هادو la classe bon simple، وهذاك راني راح نجيب لكم كما اللي شفتوني بيه عام الاول. انا شريتو bon في la saison الاخرى، عجبهم كامل الناس كي درت به ال live، عجبهم. même انا عجبني، حاجة ما شاء الله في l'original، بصح حاجة pratique اللي تعود تسوق ولا سما ويقلقها واحد كبير. انا هذاك عجبني parce que pratique. top de top، merci حبيبتي. وهادو اللي قلت لكم، اللي هادو les châles، كما les châles blancs اللي جاو العرايس اللي كومونديوني فيه، راني قلت لكم نهضر ونعاود، اللي حابة châle blanc راني ما ندخلوش الحانوت، راني نجيبو sur commande. لاه نجيبو sur commande؟ parce que ال blanc راكم على بالكم تمتم تمسيه خماج، والشعب تاعنا دوك كان يجي وما يمسش الحاجة ما يشريهاش، يسمى ما ندخلوش الحانوت على سبب هذا c'est tout. يسمى اللي حابة écharpe blanc تجي تفاسي لي عليه، تقول لي واش من couleur، لا واش من كاين ال blanc، كاين ال blanc cassé. non، كاين ال blanc في ال chargé وكاين ماشي chargé، كاين بالجوامع طالعين، كاين اللي فيه الرش غير des côtés. سماو هي والموديل اللي حبيتو نجيبو لها. سيليا بطاطا الحب، ربي يحفظك حبيبتي، تعيشي. واني قلت لكم راح ندير لكم في هذا ال voyage ان شاء الله، ما نقول لكمش البلاد، راح ندير لكم مفاجاة ما شاء الله. تبعونا في ال live تاع السمانه الجاية باذن الله. شحال الشال حبيبتي؟ 550. شريت عليكم عباية تاع عروس تخاف، ما كانش كيفها. خلاص، بصحتك، تلبسها بالصحة ولا هنا، ربي يهنيك. عايشك، بغيت ندي واحد ما تنسايش. عايشك عايشك حبيبتي، كونتاكتيني فايبر ولا واتساب. ال live يتقطع حبيبتي، signal، même ناوية نديكيلي. هيا بارطاجيونا البنات، اللي تحبني هاني قلت لكم تبارطاجي لي غير. سيليا خلاص صيف عرسك وقتها حبيبتي؟ عرس سيليا مازال ان شاء الله. راني قلت لكم في عرس سيليا ندير لكم في بلاصة مفتوحة ونعيط لكم كامل، راكم معروضين تجيوني بربي. بصح انا ندير live. بصح سيليا قالت لكم نبغيو ندير ال live normal. سيليا مش حتزوج لها، حنزوجوها في الخارج سيليا، ماشي لهنا. مازلت صغيرة البنات. مازالت سيليا، هذا وين البنات هاي 19 برك، يعني ما نقولش la voix والمعاونه تاعي راهي étudiante واي مازالت تقرا. اللي سما اللي قال لكم عرسها ولا راهي ما كانش منها البنات، مازالت سيدي، قلت لها قعدي بوري عندي شويه. ما شاء الله عليك، عندكم غير الجهد، الله يبارك، ربي يحفظك، تعيشي يا عمري. بارطاجيو لنا ال live البنات، بقى écharpe واحد نزيد نحتو لكم. الناس الغيرة والحسد كليتهم وغمت لهم عينيهم، والله رانا في واحد الزمان. الوكيل normal. حسبي الله ونعم الوكيل. حنا عندنا الغيارين والحسادين، سما ما جاتش غير في دوكا normal، tellement حنا قشنا مليح وحنا مليح، و bien sûr عندنا الحساد، وكل واحد bien sûr كل واحد ناجح في حياته عنده. البنات كون عبد ما عندوش اعداء في حياته سما مش ناجح. ماشي ناجح، حنا ناجحين عندنا الاعداء، la preuve يخرجوا لكم لهنا يلوحوا زوج سطور ولا ويوليو يضربوا روسهم، وكاينه caméra cachée راهي معانا لهنا راهي تخطف فيهم، راهي كاينه شونا راهي تجبدهم متهنيين. زيدي كملي لنا. خلينا منهم عايش. وما يهموناش، normal. سلام، صوري لي sac حبيبتي، بقاو deux sacs، دوك نعتهم لك. هذا. هاي c'est bon. c'est bon. هذا البنات، راني قلت لكم راهم بقاو 4 حبات برك، يعني باش تكونوا على علم. شحال noir حبيبتي؟ les châles قلت لك هم 550 اللي نحستهم. ماما عندك الحق، عيشي حياتك، خلي الزواج هو الاخر. Oui، اقسم بالله مازلت صغيره، مازال. ما تخافوش، نهار عرسي نعرضكم كامل، واللي ما قدرتش تجي ندير لها live plein public ثاني. والله ما تحيروش رواحكم اطلاقا. قداه l'écharpe noir حبيبتي؟ ويناه؟ اني قلت لكم l'écharpe 480، 550، وهذا 1800 تاع الكنتيل. كنتيل وفتله سيديا. كنتيل وفتله. زيدي قولي لهم شوية على الطنبوله. البنات، والطنبوله راهي لي تبارطاجي بزاف وتكومونتي بزاف في les publications كامل، ماشي تكومونتي لي انا 30 commentaires في publication واحده. وقلت لكم les emojis راهم ما تنديكيليش la page طول بلي راكم تكومونتيو. سما كومونتيو ب des phrases ولا des mots ولا عفسه كيما هكذا، وبارطاجيو في les groupes ثاني، تنديكيلي شكون اللي راهو يبارطاجي، قداه تبارطاجي خطره. هذا ما كان. هذا الاخير البنات، هذا موديل الاخر. واللي راهم يتفرجوا فينا، pardon، اللي راهم يتفرجوا فينا sur يوتيوب ولا في تيك توك، la page اللي نديرو فيها les lives راهي sur فيسبوك بوتيك سيليا. les réseaux sociaux كامل مكتوبين le même nom، بوتيك سيليا. سما genre مرحبا بكم في les réseaux تاعنا كامل. واللي راهم عايشك ديري لنا live في اليوتيوب، ما عندناش فيسبوك، في التيك توك، بربي ان شاء الله منا واليوم رايحين يكونوا. ان شاء الله نقعدوا برك شوية انا هارجين، كي نقعدوا ندير لكم les lives partout في les réseaux كامل بربي ان شاء الله. من فضلك العنوان بالضبط في سطيف حبيبتي؟ دالاس deuxième tranche، فوق الجوهر، تول طبيب محبوب تاع القواطر، و en face البيتزيريا 5. لا ما عرفتيش عيطي في التليفون ديريجيك. les châles يهبلوا، ربي يعيشك. هاو الشال الاخير البنات، هذه هو الحبة الاخرى. donc قلت لكم راهم بقاو لي 4 حبات، هاي الحبة الاخرى. ماذا بكم اللي عجبها تجي تدي، parce que راهم فوق المليون. العنوان وين؟ سطيف دالاس deuxième tranche، وندير la livraison à domicile. فجات سطيف دالاس deuxième tranche، وندير la livraison à domicile. راني juste فوق طبيب محبوب، تحت la Maison Blanche، en face بيتزيريا 5. الحمد لله، ربي يبارك، امين ان شاء الله. ربي يبارك لك ما شاء الله، امين ان شاء الله. عائشة ميسم، ربي يحفظك اختي. ام ضياء، ربي يبارك في عمرك ان شاء الله ويبارك لك ربي في ضياء. يعطيكم العافيه، امين ان شاء الله. امال محمد، الله يبارك. نصرو نصرو، يبارك فيك اختي، تعيشي. ما كلمة اخيره؟ كلمة اخيره، واش نقول لكم البنات؟ السلعة اللي حطيتها لكم سيليا، قلنا لكم arrivage راهو جاي. العبايات هذوك الملاح الزينين الباهيين اللي حطيناهم لكم، قلنا لكم انتظرونا راهم جايين، راهم ان شاء الله راهم وجدوهم لي. انا رايحة بربي ان شاء الله وكنا من الحيين نجيبهم لكم، موديلات هايلين هايلين من تصميمي bien sûr. حنا اللي صممناهم وبعثناهم يتخيطوا لنا، حنا اللي صممناهم، ما وليناش خياطات كما يقولوا، mais التصميم تاعنا عندنا le goût في السلعة وعلى بالنا واش راهو يدور، واش راهي المراة تحوس. يسمى انا طحت لكم مع ال goût تاعكم. راني جايبت لكم عبايات ما شاء الله، soit في الروبه تاع القاطفه، راني قلت لكم في البيجاما، في les sabots ثاني soirée normalement داخلين. bon تاع الشتا راني ما دخلتش بزاف، parce que على بالكم كما راهي شوية ترك مزيره في الشحن، يسمى الصابوات راني ما جبتش بزاف. حاولنا حبات وندير لكم سيليات توالهم تشوفوهم. هذه هي، هذا واش راح نقول لكم. و bien sûr اللي تحبونا toujours بارطاجيو لنا، كل وحده تبارطاجي لي 100 برك يا سيدي. ضروري تقولوا لنا نحبوكم ونموتوا عليكم، بارطاجيو. قداه شال حبيبتي؟ اروى الملابس 400، 550، وكاين بقى واحد 480، وبقى واحد هذا ال noir اللي راهو في المانكا 1800. 180 راهو 18. قولي ولا غا عندك 19 ولا غا عندي 19. هدرتك حلوه، عايشك حبيبتي، ربي يوفقكم حبيبتي ان شاء الله. قلت لكم اللي قلبها مليح تخرج من فمها حاجة مليحه. اسيليا خليه ليا، راح نديها لخويا. ماما تماري حبيبتي، كونتاكتيني فايبر ولا واتساب ولا عيطي لي دوكا. الله يبارك منها درسك تباني رزينه تاع 28 وطلع، الله يبارك، ميرسي. ان شاء الله حتى نتوما ثاني طيبين، راكم تبعتونا في les messages، ما شاء الله. والله كاين des messages هكذا كي تقرايهم وتضحكي. moral bien sûr. خلينا متسافين وحده في الليل، فنحن هذوك ما تهموناش، parce que يخرجوا لنا même تاع اللي حطينا publication نحوسوا على vendeuse، هذيك ثاني تخدم عندي طفيله، دوكا خاشه تقرا plutôt. راهم كاينه اللي علقت وعلقت، ما يهموناش فيهم، parce que البنات اللي جاو وسرقوا وداروا bien sûr يضحكوا، ما يقعدوش، هذوك هما اللي راهم يكريكيتيو في الحانوت. je m'en fous انا، ال niveau كيما هذاك اللي يجي جامعية ما تعرفش تكتب prix 2 مليون 800 ولا ما تعرفش تكتبها في ticket، انا pour moi هذا ال niveau ما نهبطش ليه طول وما نكسرش راسي معاه. كون جاو يقدروا يقابلوا، كون جاتني voilà للحانوت وتهدر واش عندها، voilà اللي عنده هدره معانا. ما سمحي لي دقيقه، اللي عنده هدره معانا ولا يستنى كاش حاجة يجينا للحانوت و face à face. les réseaux sociaux و les faux comptes كامل نعرفوا نديرهم، كامل نعرفوا نهضروا بهم. alors que ال niveau هذاك، parce que اي صرات بلبلة ما على باليش انا، niveau كيما هذاك ما ميشرفنيش طول نرد عليهم من الاخر، point à la ligne. واللي كشما عندها تجي مرحبا بها، اني toujours في الحانوت. تجيو تخدموا تسرقوا ومن بعد تروحوا تحطوا بلي faux comptes فيهم. ما je m'en fous انا، هذاك niveau سريقه ولا niveau ما على باليش انا طراطقيه ولا ما ندنكش فيك طول وما نهدرش معاك طول. كاين البنات خدموا عندنا، راهم معانا لهنا ما شاء الله. واللي هدرت، parce que هدروا entre parenthèses لقيتو واجد. اختي رانا نخدمو من 8 تاع الصباح ل 8 تاع الليل، لا تباتي تهضري في التليفون وتنوضي على 12، هذيك حاجتك وهذيك حياتك، ما تعسيش حياة الناس. الحمد لله. d'accord. تشهرنا بقيمتنا وبهدرتنا وبسلوكنا وباخلاقنا، بالميزه اللي نتميزوا عليها بالكش على كامل التجار، الحمد لله، والناس راهي تعرفنا ولا راكم في القمه. ميرسي حبيبتي سيليا، اني شفتهم ولا كامل بس باينين، كامل يعرفوكم، حرحريت منك. voilà. حاجة اللي ما يستاهلهاش. انا تغيظني كلمة تقولها لي وحده une dame، على باليش انا، وحده âgée جامله عقلها، mais بزا ظل دور في الطرق، انا ديك ما ندنكش même pas ليها، parce que نشوف يعني اعوذ بالله من كلمة انا، كاين différence كبير بيني وبينها. non، parce que لا سرقونا في الحانوت خرجناهم هذه. ما c'est bon، point à la ligne. واحد ما يقبلها. اللي عندها حاجة تجي تقابل بها و je suis là، انا نجي نشوفكم ولا غحسن. الله يبارك، يبارك في عمرك كاطو امونه، ميرسي حبيبتي. وانديكيت لي باللي بارطاجيتي في les groupes، نقول لك merci beaucoup وكملي كملي هكذا partager. باش الناس déjà الناس تعرف سلوكنا وتعرف اخلاقنا. ما خلينا نكملوا على رانا نتميزوا على الناس بزاف حوايج، الحمد لله، رانا الناس خدامين رانا. وعليكم السلام اختي، تفضلي، مرحبا بك. تفضلي اختي، تفضلي. ما كملي. هذا البنات راني حبه الاخرى، ها هو راني قلت لكم فيهم ربع حبات، راني صولديتهم لكم. pourtant انا entre parenthèses ما نحبش كلمة solde، parce que لا سلعتي كاملة جديدة وسلعتي كاملة قيمه، سلعتي كاملة مليحه، تسمى ماشي تاع اللي تسهل تصولد. انا ما صولديش، ما نقولوش عليكم، نحب قشي ها هو باين présenté، والحمد لله، اللهم زد وبارك، الحمد لله هي قصدتنا الناس وشافتنا كيفاه نبيعوا ولا كيفاه نخدموا ولا كيفاه نتعاملوا. هذه الحبة الاخرى. bon، بقاونا quelque chose وقطعتهم الكونسيليا، les sabots ثاني les pointures ما بقاوليش في 40 40 هي كما راهم يعيطوا، بقات لي le 38، le 36، les pointures تاعها صغيره. تجي تتفضل المحل وتشوفها، même شغلنا ولا سيدي راهم حاطين كلش في la page. هذه هي الهضرة البنات. ما تعمريش راسك، راكم حرحرينهم، bien sûr انا vrai je m'en fous. رانا مكاتلينهم يا البنات، كاتلينهم. اهلا بك الزينة سيليا، واش راكي؟ توحشناك ام ايه، ولا غا même حنا توحشناكم. على بالي انا غايبين شوية parce que رانا في parce que ما كانش la saison، القش اللي جبتو بريزونتيتو لكم، ما كانش حاجة اللي ندير لكم عليها ال live. حبينا نفهموا الناس على طومبوله ونعت هادو quelques modèles تاع les châles. ما مقلب. bien sûr، شنو هي حبيت نقول لكم على الطومبوله، parce que البنات راهم يعيطوا بزاف، ونقول لكم toujours ما تفقدوش الامل في بوتيك سيليا، تقدري تربحي وتعاودي، تربحي وتعاودي، وتربحي. وتقدري jamais ربحتي تربحي، commenter اختي برك، اني قلت لكم. ربح حوايج نقدر حتى نشوفكم متفائلين نديرها حتى 10 حوايج، ما يهمنيش انا في الحوايج. هاي انا اخر هم، ماذا بي انا كي جات اللي ربحت معنا diamant noir ودات. روبتها ودزت لي في ال message القلوب وقالت لي طاطا كثر خيرك، وفرحت بها ولبستها وجاتني ما شاء الله وكثر خيرك. عندي الدنيا وما فيها، يعني عندي هذه الدعوات تسوى الدنيا وما فيها. bien sûr. هيا les filles، voilà كيما شفتوا. البنات، هاني قلت لكم حتى السمانه الجاية باش ندير لكم live خارج الوطن، وتبعونا في ال live هذاك بربي ان شاء الله نعطيكم des belles choses. و bien sûr اللي حابة une chose تجي قبل ما نمشيو ان شاء الله باش تقول لنا la commande تاعها، ورانا تحت خدمتكم toujours. ان شاء الله يا ربي. مصباح سحري، واش اللي يجي في راسك نجيبها لك. سيليا، الصوت ناقص شوي حبيبتي يا وال signal. حمام، راني مش قادرة نهضر. ما فين. كوكي، توحشناكم، حتى حنا توحشناكم البنات والله. الصوت ناقص. البنات، دوكا voilà نقطعوا ال live، راني بديت نتفاعل حتى على les stories. عايشك حبيبتي. سيليا، دقيقه، دير لكم دقيقة انتو. ما نقدرش نحرك. باش هزي تليفون 5 دقائق. لا، مبرونشي في la charge. نهز لك انا هذه. صنعت لكم سيليا un peu près برك في les sabots وفي واسمو قبل ما نقطعوا. bien sûr البنات اللي تحبنا toujours بارطاجيو لنا، لو كان كل وحده تبارطاجي لي 100 برك. البنات، هذو راهو noir و ال blanc فيها في les pointures. البنات، charmante حبيبتي، charmante. 38، ما بقاتش ال 40 سيليا. charmante حبيبتي، راهو les manteaux sur commande وداخلين يعني هكذا خفيف تاع toujours ولا les manteaux ما تي ديري لي في الورقة الموديل اللي تحوسي عليه، ديسينيه في راسك برك، انا نجيبه لك. voilà les filles، هكذا un peu près. هام les coupons اللي ضالوا يعيطوا لي، les coupons اللي بقاو البنات، هذا واش بقى. الحمد لله، mais راني مدخلت لكم des coupons روعه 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 في القمه، même القاطفه. même البنات، les sous-vêtements راهم خلاصو، كيما راكم تشوفوا بقاو حبات. voilà ها هو واش كاين، يهبلوا. ميرسي حبيبتي. alors les filles، واش قدرنا برك نمشي. انت الله في رواحكم ونقول لكم bonne nuit. بالكيلوات كما تقول لكم سيليا، يعني عاود نقولها، وكثر خيركم كي تفرجتونا bien sûr، واللي تحبنا تبارطاجينا طول، ما تحبسوناش بال partage. bien sûr كما راكم تحبونا حنا ثاني رانا نحبوكم، كما نحبوكمش ما نديرلكمش ال live. هاي البنات، والى الملتقى ان شاء الله وجمعه مباركه. علينا وعليهم ان شاء الله. البنات، نتهلاو في رواحكم، toujours مع بوتيك سيليا في سطيف دالاس deuxième tranche، وندير la livraison toutes les ولايه. مرحبا بكم كامل كامل كامل، كل وحده باسمها وكل وحده ب le nom فيسبوك تاعها، parce que جاتني وحده قالت لي دوك انا ولينا نمشيو بال les noms تاع الفيسبوك، و bien sûr بولايتها. اللي راهم يجيونا من برا ويشقاو على جالنا، نقول لكم merci beaucoup، ربي يحفظكم. ما تنساوش الطنبوله وال partage. هيا bye bye و bonne nuit و bonne soirée. اليوم الخميس، alors bye bye وبيزوات بالكيلوات.